okay يا حلوين، متجر غمد نزل مثل ما انتم شايفين حبايبنا، كثير متحمس للمتجر يا حلوين. صباح الخير، قهوة جاهزة، جهزوا حالكم حبايبي، نشوف الحظ اليوم. لا تنسوا تحطوا زر ال like وال share وتفعلوا الجرس احلى ناس، وصلي على الحبيب محمد. let's go، خلينا ندخل على المقطع يا اساطير. صباح الخير ومساء الخير يا للروعة. okay يا شباب الحلوين، اهم شيء نشرب قهوة هيك عشان نصحصح والكل شيء صحصح، فهمتوني؟ okay يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. 3 2 1. يلا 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 وقف يا زلمة. لازم كمان بس stop. يلا ان شاء الله يكون حظ. يعني انا على اساس فايق الصبح بكير، يعني قلت لحالي يمكن رح يجيني حظ اسطوري كثير كثير، وطلع لي 65. يعني شو هالحظ الزفت شباب. okay يا حلوين، يلا خلينا نشوف شو موجود بهذا المتجر يا جميلين. حظنا زفت ماشي، بس صارت معي وانا بصور شباب، صارت معي مشكلة بهالكاميرا شباب، حظي زفت بالصبح كمان، حظ زفت زفت. okay حبايبي قول لي، عندنا هون اشياء جميلة جدا، هاتوا نشوف. بطاقات ال one punch شباب تبع ال Lucky Royale، بطاقات نفس الشيء هي تبعت السايتاما تيكن، سايتاما ticket، عشان ال شو اسمه قولوا معي قولوا معي قولوا معي، ال M4 الموجود بالحاضنه تحت بال luck. كمان بطاقات حاضنة هون حلوات. اوه بطاقات تغيير اسم، جميل حلو كثير، هدول كثير حلو شباب. الرقصة جميلة، ليش ما بيرقص؟ ليه ما بيرقص؟ ما بده يرقص. okay ال Victors، Victor بدي اشوفه كمان، نضرب عليه شباب. رقصه كمان، تاك تاك لوز لوز. okay شباب خلينا نبلش، يلا شباب يلا نبلش، يلا نبلش كثير حلوين. يلا اول شيء شباب عندنا هون هي تبعت ال التكونات الصغار تبعت التطويرات ال AK وال SCAR. اول شيء شباب خلينا نبلش باول شيء شباب، اللي بدنا ناخذه، اللي بدي ياخذه حبايبي الكرام، بما انه ما حصلت لسه على هذا ال M4، بدنا ناخذ البطاقات هذول، نبلش نضرب على ال M4 شباب. اول شيء let's go، وين؟ اوب بطاقات هاي، اشتري هذول، اشتري لك كلياتهم max، let's go. طبعا بنفس الوقت نشتري بطاقات الحاضنة شباب، رح يلزمونا اكيد، بس ثواني شوي رح اتاكد بشيء. يعني بالنسبة لبطاقات الحاضنة انا 38 يوم، okay نخليهم للحاضنه الجاي، no problemos. جونا باهي دراري، جونا باهي يا جميلين. نرجع لهون، نجي لهون، نشتري كل بطاقات الحاضنة حبايبنا الكرام عشان يكون جونا لوز اللوز اللوز اللوز. بطاقات ال diamond، بدنا نشوف كمان شباب، بدنا نشوف كمان شباب، بدنا نشوف، بدنا نشوف كثير شباب، بدنا نشوف، بدنا نشوف كم عندنا وكم. لا خلينا نشوف. طبعا ال diamond شباب راح ينزل، خلينا نفكر شباب عشان ما تعملوا نفس هذاك، بعد 15 يوم راح ينزل. okay خلينا بس اشوف كم بطاقة diamond عندي شباب عشان اعرف. شيء مهم جدا، others وبطاقات diamond عندنا 21. okay لوز عندنا 9، 21 9. okay يلا خلينا نروح نجيب يا شباب، ندخل على المتجر ونجيب البطاقات حبايبنا عشان الاحداث الجديدة والسكنات الجديدة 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 الجديدة. يلا ابلع ابلع. طبعا هون المدة اكيد يعني اهم شيء تكون اكثر من 15 يوم. okay حلوين. لا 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 لا، نشتريهم كلياتهم شباب، نشتريهم كلياتهم، كل شيء موجود نشتري شباب. بس خلينا نشوف كم صار عندنا هون يا جميلين. هدول البطاقات what 5؟ انا ما اشتريت 5 يا حبايبنا، what انا ما اشتريت 5، اشتريت اكثر. هدول what شو عم بيصير؟ شو عم بيصير حبايبي؟ okay anyway يلا بنشوف بعدين حبايبنا ونركز على الرواق. شو في شيء جديد هون يا حبايبي؟ okay شيء اول شيء لا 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 لا، اهم شيء شباب ال skin، هذا ال skin عن جد اسطوري، هذا جميل جميل جدا جدا جدا. يلا ندخل عليه. لذلك بدي اعمل هيك عشان بدي يدب. ابلع. لوز اللوز لوز اللوز لوز اللوز. يلا بنشوفه بعد شوي. شيء ثاني خلينا نشتري. ثواني عندنا هون 10 بطاقات، لا خلينا نروح على الطرف الثاني عشان نعمل switch نشوف شو في موجود. okay نفس الشيء هون بطاقات، وفي اوه في رومات هون كمان ولوز. طبعا بادجات مثل كل مرة. بطاقة تغيير اسم هون كمان موجودة. شو هذا؟ هذا تبعت المرافق. حلو، ثلجة هون في، جميل جميل جدا. بطاقات حاضنة كمان نفس الوقت لعبت موجودة 28. حلو، يلا نشتري بطاقات الحاضنة حبايبنا الكرام. طبعا حبايبي قبل ما نبلش رح نعمل مسابقة شباب على الانستغرام ان شاء الله، ونعمل فعالية حبايبي. okay للمتجر شباب، نحرق المتجر لاحد المتابعين شباب، رح نعمل فعالية. okay اللي بيربح الفعالية حبايبنا نحرق له المتجر. okay حبايبنا خليكم متابعين على انستغرام شباب، برافو انستغرام اليكو شخطين FF. okay ال skin هذا خلينا نشوف هال skin، ال skin هذا يا جميلين. okay okay خلينا ندخل. okay رح نروح نشوفه بعد شوي شباب، طولوا بالكم، رح نشوفه رح نشوفه رح نشوفه من قرب ونشوف وضعه، بس نشوف شو في هون اشياء جديدة. طبعا نفس الشيء هون ل diamond حلوات بنقدر نجيبهم. ابلع بدون نحرقهم شباب، نجيبهم نجيب يعني كم نجيب؟ خلاص يكفي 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 هذول يكفي، ما بدنا يعني بعد شوي بدنا نشوف نتأكد أكثر وأكثر. هون شو في عنا؟ اشترينا من قبل يكفي. بعد شو؟ لوز لوز يلا. طبعا شباب كان معي 10000 جوهرة، صرفت 6000 جوهرة. ويل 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 ويل. okay هون يا شباب حصلنا على صار معنا هون 80 بطاقة، رح نخليه طبعا بالنسبة للحاضنة شباب عندي الاهم شيء، رح نخليها 80 بطاقة للحاضنة الجاي. okay خلينا نضرب على ال M4 شو رح يطلع لنا؟ UMP UMP ما طلع لي M4 شباب، ما طلع لي M4 شباب. بدنا نروح نجيب البطاقات البقيانات. وينه وينه هذا هو هون. let's go let's go. وينه هذا؟ لا جيب 10 كمان، جيب 10 كمان، خلينا نجيب 20. يلا جيب 20 شباب، let's go. نروح نجيب 20 M4، نحصل نجيب ال M4. ابلع وال حبايبي. الظاهر ما راح يجيني هذا ال M4، الظاهر ما راح يجيني هذا ال M4 حبايبي، الظاهر مش ناوي يجيبني، مش ناوي يعني يجيني هذا ال M4 حبايبي. what؟ لا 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 لا، في بطاقات كمان، اعتقد في كمان بطاقات. نعمل switch هون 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 كمان بقينا شي 10 بطاقات، نروح نجيبه. لا هالمرة لازم يجي، هالمرة لازم يجي عن جد يعني، عن جد رح نزعل، عن جد رح نزعل إذا ما بيجي. ويل ويل لا وقف شوي، لازم هي luck luck 100 يعني، لازم لازم يعني لازم يجي. خلينا نشوف. what what صراحة نضرب 600. لا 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 هذا حبايبي، هذا لا لا ما راح ما ينوي. لا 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 خلص خلص، بعد شوي بعد شوي بنضرب عليه، ما راح نخلي، راح نضرب عليه على بعدين الشباب. okay خلي خلينا نشوف شو جبنا هون. طبعا دول الشباب هدول بالنسبة لهي البطاقات الموجودة هناك. عندي هذا ال skin جبته وقتها. شو في جديد، شو في جديد؟ خلينا نروح نشوف السكنات اللي حصلنا عليهم حبايبي. let's go. skin السايتاما هذاك. نفتح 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 بالنسبة هذا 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 okay. هذا لحاله حلو. خلينا ندخل نشوف شباب. طبعا بالنسبة لهذا ال skin أول واحد هذا أسطوري. شوف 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 رونالدو، شوف صلعة رونالدو يا شباب. حلو كثير، حلو كثير حلو. هذا ال skin اليوم بس على البث المباشر شباب راح نلعب بهذا ال skin. okay خلينا نشوف هذا. اوه لا لا الجسم شباب، الجسم هون شوي. لا حبايبي اهم شيء بهذا ال skin الصراحة الجسم، الجسم شباب، الجسم عن جد يعني شيء مرتب، لوز اللوز، شيء كثير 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 حلو، كثير كثير. okay خلينا نشوف تأكد شو في. طبعا شباب نزل top up كمان، نزل top up. okay حبايبي هذا هو انتهى مقطعنا اليوم حبايبي، ما بدي اطول عليكم اكثر من هيك شباب. يا زلمة كنت فاصل المايك شباب، كنت فاصل المايك، كان المايك فاصل، ان شاء الله ما يكون فاصل من الاول فيديو لاخر فيديو، لكن والله راح انتحر حبايبي. هي بتكون انتهى مقطع اليوم حبايبي. لا تنسوا تشتركوا بالانستغرام، تروحوا على الانستغرام شباب وتنتبهوا على ال story الانستغرام. okay راح ننزل story شباب اليوم ان شاء الله، نعمل فعالية وننزل المقطع نحرق ابو المتجر لاحد المتابعين شباب. خلوكم جاهزين حبايبي، ما بدي اطول عليكم اكثر من هيك. لا تنسوا تحطوا زر اللايكات وتفعلوا الرجال ساحل الناس، وتروحوا يوم المسويات رح نعمل فعاليات ونشحن حبايبي. كل الاشخاص عندهم الحظ تقريبا نجيب لهم ال top up ونجيب لهم fire pass يوم شباب، نعمل فعاليات top up على top up و fire pass. okay شباب، اشوفكم على خير، سلامات. اشوفكم مسويات على البث مباشر.